بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إخواني الكرام، طبعا في الدرس السابق كانت آخر نقطة تحدثنا عنها هي البرسبكتيف والأورثوغرافيك فيوز، وقلنا إنه البرسبكتيف فيو إنه تنظر للجسم كما هو عليه في الطبيعة، أما الأورثوغرافيك فيو إنه تنظر للأوجه المختلفة للجسم. فمثلا إذا عندنا هذا الأوبجكت أو الجسم، سموه ما شئتم، انظر هنا إلى يمين الشاشة أو إلى يسار الشاشة في الأعلى يوزر برسبكتيف، يعني المنظور الطبيعي. طيب إذا أردنا أن ننظر إلى أوجه الجسم المختلفة هنا والتنقل بينها، ففي البلندر هنالك اختصارات أو هوت كيز تمكننا من عمل هذا، وهي 1 و3 و7. فمثلا 1 يعطينا وجه من الوجوه، وإذا أردنا الوجه المقابل نضغط كترل 1، وكذلك 3 يعطينا وجه، وكترل 3 يعطينا الوجه المقابل، وال7 يعطينا وجه، وكترل 7 يعطينا الوجه المقابل. مثلا هنا 1، انظر هنا إلى يسار الشاشة في الأعلى فرونت أورثوغرافيك، المنظر الأمامي. طيب كترل 1 المنظر المقابل وهو الباك أورثوغرافيك. طيب 3 أعطانا الرايت أورثوغرافيك. طيب كاترال 3 الوجه المقابل ليفت أورثوغرافيك. طيب 7 منظر من الأعلى الفرونت أورثوغرافيك. طيب كاترال 7 المنظر من أسفل. طيب قد يقول قائل ما الفائدة من كل هذا الكلام؟ الفائدة من هذا الكلام إن الأورثوغرافيك فيوز والتنقل بين هذه الأوجه هذه مهم جدا في الأنيميشن، في الموديلينج إن شاء الله. يعني عندما نتعمق أكثر في البلندر سنعرف أهمية هذا الكلام. طيب إذا أردنا التدوير، مثلا الآن الجسم لدينا بهذا المنظر، نريد تدويره مثلا إلى اليمين، إلى اليسار، أو إلى الأعلى، إلى الأسفل. أيضا الهوت كيز 2 و4 و6 و8 تمكننا من هذا العمل. فمثلا 2 هنا قام بتدوير الجسم باتجاه الأسفل. طيب 8 و8 يمكننا من تدوير الجسم في الاتجاه المقابل. طيب 4 تدوير الجسم من اليسار إلى اليمين، و6 بالعكس أو 6 في تدوير الجسم من اليمين إلى اليسار. طيب 9 أو 9 يعمل على تدوير الجسم بمقدار 180 درجة. انظر 180 درجة. لدينا هنا يعني من 1 إلى 9 كل هذه الأرقام يمكننا من عمل نافيجيشن، وتحدثنا عن وظيفة كل هوت كي هنا أو كل رقم. بقى لدينا الخمسة هذه أو ال5 تعمل عملية نقل أو انتقال ما بين البرسبكتيف فيو إلى الأورثوغرافيك والعكس. مثلا هنا 5 أصبح أورثوغرافيك، 5 مرة أخرى برسبكتيف، وهكذا. لدينا هنا الزيرو أو الصفر. الصفر أو الزيرو هذا يمكننا من النظر إلى الأوبجكت من خلال الكاميرا. مثلا هنا زيرو، انظر أصبح يعني ننظر إلى الجسم من خلال شاشة الكاميرا. الكاميرا هنا في البلندر مهم جدا، مهم في الانيميشن، مهم في الريندرينج. بدون الكاميرا لا يمكن عمل ريندر، وإن شاء الله سنعرف الأهمية عندما نصل إلى الانيميشن والريندرينج إن شاء الله. طيب قلنا هنا الكاميرا. طيب كيف ممكن نفعل نافيجيشن داخل الكاميرا؟ لأنه الآن نحن تحدثنا على النافيجيشن خارج الكاميرا. طيب إذا نحن الآن داخل الكاميرا نريد أن نتحرك، يعني مثل الفيديو جيمز، كيف يمكن عمل هذا في البلندر؟ طبعا بكل بساطة. إذا قلنا إنه الأوبجكت ممكن النظر إليه عن طريق الكاميرا.
أيضا ممكن الدخول إلى داخل الجسم إذا لدينا مثلا مجسم أو تصميم لمبنى أو كذا، ممكن الدخول إليه عن طريق الكاميرا والنظر إلى داخل هذا الأوبجكت عن طريق الكاميرا. وبالتالي مهم جدا أن نتعلم عملية النافيجيشن في الكاميرا. فبداية قلنا أنه بالضغط على الهوت كي 0 أو 0 يمكن النظر إلى الأوبجكت من خلال الكاميرا بهذا الشكل. طيب الآن هذا الجسم ننظر إليه من خلال شاشة الكاميرا. إذا أردنا الآن الحركة أو التنقل وذلك بالضغط على الهوت كي F، الآن انظر ممكن أن نتحرك داخل الكاميرا. طبعا قبل الحركة هذه، قبل الضغط على الحرف F أو الهوت كي F، يجب الذهاب إلى الإيديت بريفرنسز وكي ماب. من الكي ماب تكتب فلاي. هنا في الفلاي ال 3D view، الفيو نافيجيشن walk or fly. هنا ممكن أن تختار تضع لنفسك الاختصار الذي تريده. فمثلا أنا كتبت F، أنت ممكن تكتب F، تكتب M، تكتب ما تريد. وبعد ذلك إذا أردت أن تقوم بعملية نافيجيشن من خلال الكاميرا تضغط الحرف أو الاختصار الذي وضعته هناك في الكيماب. فهنا مثلا عندي F، تضغط ال F وتبدأ عملية النافيجيشن. أيضا موجود اختصارات أخرى تمكننا من الحركة يمين يسار الأعلى أسفل، تفعيل الجاذبية. فمثلا هنا الكيو تمكننا من الحركة إلى الأعلى، الإي إلى الأسفل، W إلى الخلف، S إلى الأمام، A إلى اليمين، D إلى اليسار، G تفعل الجاذبية. أو ممكن أيضا الحركة عن طريق الأسهم هذه الأعلى أسفل بهذا الشكل عن طريق الآروز. طيب مثلا أعطيكم مثال حتى يعني تفهموا أهمية النافيجيشن أو معرفة النافيجيشن داخل الكاميرا. فمثلا إذا خرجنا من هنا وحذفنا هذا الأوبجكت ولدي هنا أوبجكت آخر هنا مثلا، الآن أريد أن أدخل بالكاميرا إلى داخل هذا المبنى وتصوير المبنى. طيب ما علينا هو فقط لا غير الضغط على الهوت كي 0 أو 0. الآن هنا هذه الكاميرا. طيب أنا أريد أن أدخل إلى داخل هذا المبنى بالكاميرا. بكل بساطة نضغط F ثم نبدأ بالحركة باتجاه المبنى. انظر الآن نتحرك داخل المبنى بكل أريحية. ممكن نلف يمين يسار عن طريق الماوس، حركة الماوس. انظر نستكشف المبنى من الداخل. أيضا ممكن تسجيل فيديو، يعني في الوقت الذي نتحرك فيه بالكاميرا داخل المبنى ممكن أن نسجل فيديو. هذا ما أردت أن أوضحه في هذا الدرس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.